السلام عليكم حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا في افضل حال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم غنشارك معكم وصفه عجيبه جدا لعلاج مشاكل ضيق التنفس، كذلك الزكام، الم في الراس، الشقيقه، الناس اللي عندهم مشكل ديال الربو، كذلك الحساسيه. بزاف ديال الامراض كيعالجهم هذه الوصفه هذه، وكذلك الناس اللي بغاو يقيو وليداتهم او اليوم هما يستعملوها، نساء ورجال واطفال، كذلك ممكن يستعملها اي واحد كوقايه. كيف ما قلت لكم الوقايه خير من العلاج، ممكن تستعملوها كتقوي المناعه ما شاء الله بواحد الطريقه عجيبه جدا. وصفه من اروع ما يكون، كتستاهل منكم اللايكات ديالكم فضلا وليس امرا اكيد، باش يوصل ان شاء الله لاكبر عدد من الناس. واللي عنده هاد المشاكل هادو ان شاء الله ربي يجيب الشفاء باذن الله على يد هاد الوصفه هذه، ولكم الاجر كذلك. وقبل ما نبداو الفيديو كيف ما العاده، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. حتى نتوما صليو على نبينا في لي كومونتير باش ان شاء الله يكون الاجر ليا وليكم بحول الله. ودابا غندوزو نيشان المكونات الوصفه مع طريقه التحضير. تبعوا معايا الفيديو للاخر. سواء كتفرج في هذا الفيديو هذا بالغرض ديال الشفاء ليك او بغرض شفاء لشخص اخر، كنتمنى يا ربي تشافي جميع الناس يا رب العالمين، والله يرحمنا برحمته باذن الله. وهذه الوصفه هذه باذن الله تعالى كلشي باذن الله غتعطيكم نتائج جدا رائعه، وغتقوي لكم المناعه بواحد الطريقه اللي هي عجيبه جدا، بدون ادويه، بدون مواد كيماويه، وصفه طبيعيه 100% ما شاء الله. كتقوي الجهاز المناعتي، كتمنع لكم بزاف ديال الامراض وبزاف ديال المشاكل اللي كيكونوا صحيه. فقط ما عليكم غير تجربوها بنفس الطريقه اللي شاركت معكم، واكيد ما تبخلوش عليا من اللايكات ديالكم، فقط ضغطوا على زر لايك او زر اعجاب فضلا وليس امرا اكيد، غير باش الناس كاملين يستافدوا. اللي كيقلب على هذه الوصفه هذه يلقاها بالزر ديال لايك باش كتدعموا الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس، والله يجيب الشفاء لجميع الناس. وكيف ما كنقول النيه ابلغ من العمل، اي واحد كانت النيه ديالو انه يوصل الفيديو الناس اللي مرض او اللي بغاو الوقايه ويقووا الجهاز المناعتي ديالهم، ولا فقط باش الفيديو يزيد يطلع للناس اكثر واكثر، فليه الاجر ان شاء الله باذن الله. اول حاجه غادي تاخذوا تين المجفف او الشريحه المعروفه بالشريحه، غادي تاخذوا واحد الكميه اللي هي لا باس بها. بغيتوا تضاعفوا الكميه ضاعفوها، بغيتوا تقلوا الكميه قلوها على حسب الافراد ديال الاسره. كيف ما قلت لكم تستعمليها انت، الزوج ديالك، الاخ ديالك، الام ديالك، الاولاد ديالك. راه الاطفال الصغار بزاف كيستعملوا هذه الوصفه هذه، بالعكس كتعاونهم بزاف باش هكا ما كيتعادوش. راكم عارفين في المدرسه ما كيكونش عندهم مشاكل صحيه. والله يحفظ لكم وليداتكم يا رب العالمين. من بعد ما كنغسل اكيد هذيك الكميه ديال الشريحه او التين المجفف، كنغسلها مزيان راه معاودتها انا مازال في الروبيني، يعني غسلتها مزيان وصافي. كناخذوها كمنديل او شي زيف بحال هكا باش كنشفوها، ضروري تنشفوها من داك الماء جيدا. ومن بعد كتحاولوا انكم تفتحوها كامله، الكميه كلها تحاولوا انكم تفتحوها، لاننا مازال غادي نعمروها بواحد المكون عجيب جدا حتى هو لعلاج الحساسيه، كذلك الجهاز التنفسي. الناس اللي عندهم الشقيقه دائما كتكون عندهم الشقيقه، كذلك الناس اللي كيكون عندهم البرد او الزكام كيجيهم شديد او صعيب بزاف، كتكون ديك الكحبه كتكون عامره وشديده. ان شاء الله غادي نتخلصوا تماما من هاد الامراض هذه اللي حنا دابا راكم عارفين في فصل الشتاء كيكثروا هاد الامراض، وراكم عارفين دابا اصلا حنا في هذا الوقت هذه اللي هو المرض اللي بدل العالم باسره. الله يعافينا ويعافيكم جميعا يا رب العالمين من جميع الامراض، ويحفظ لكم ما عز عليكم باذن الله. فقط جربوا الوصفه كيف ما مشاركه معكم، وان شاء الله غتشوفوا نتائج جدا مذهله باذن الله. صافي هنا من بعد ما كملت ديك الكميه كامله ديال الشريحه او التين المجفف ديالي، حليتها كامله بالوسط باش هكا غادي نعمرها بالثوم. الثوم الاحمر، ما تستعملوش الثوم العادي داك اللي كيكون عادي كيبان لكم بحال ابيض او اصفر. استعملوا هذا اللي كيكون اللون ديالو احمر، كيكون عنده فعاليه اكثر واحسن من داك الثوم العادي. راه سبحان الله هذا الثوم الاحمر ما شاء الله راه رائع جدا لعلاج نزلات البرد، كذلك لعلاج الجهاز التنفسي. الناس اللي عندهم مشاكل في الجهاز التنفسي، الناس اللي ضربهم البرد وجاهم البرد صعيب، عرفتوا ما غاديش تبقاو نهائيا نشربوا الادويه مع هذه الوصفه هذه. غديريها ليك وليدات ديالك وتحتفظي بها. انا نوريكم طريقه الاحتفاظ بها وكل شيء. واي واحد يعني مريض في الدار او لا قدر الله جاه الزكام او لا اي حاجه،
تعطيوها ليه، وفقط انكم ممكن تاخذوها كوقايه كيف ما قلت لكم، يعني ما تكون لا مرض لا والو، وتستعملوها كوقايه لكم والعائله ديالكم. صافي غادي نعمر هنايا كل طريف ديال الشريحه او التيل المجفف غنعمرو بواحد الطريف صغير من الثوم اللي كنكون قطعته، يعني كيف مشوا معايا بحال قطعه من الثوم كنقطعها مازال على جوج، يعني كناخذ قطعه ديال الثوم كنقطع على جوج وكنعمر كل قطعه في الشريحه ديالي اولا في التيل المجفف ديالي، وكنكمل الكميه كامله كيف مشوا معايا انا هنا باش نسرع معكم الفيديو. صافي هنا من بعد ما كملت الكميه كامله اولا التعمار ديال الشريحه ديالي، صافي غادي ندوزو للمرحله الاخرى اللي هي غتاخذوا كسكاس اولا بخار على حسب كل واحد شنو كيقول ليه، وغادي نوضعوا فيها الشريحه المعمره بهذه الطريقه هذه. غنوضعوا الكميه كامله وغادي نشوفوا فاش غادي نبخر اولا فاش غادي نطبخ هاد الشريحه ماشي في الماء العادي. راه هذه هي المساله اللي هي مهمه جدا، داكشي علاش كنقول لكم تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش ما تزكلوا حتى شي حاجه، لانني غادي نوضع في هذاك الماء اللي غيتبخ فيه اولا غادي يتبخر فيه هذاك الشريحه غنديروا الزعتر كيف مشوا معايا كميه اللي هي قليله تقريبا جهد واحد معلقه كبيره. راكم عارفين الفوائد ديال الزعتر، الجهاز التنفسي، الزكام، نزلات البرد ما شاء الله، تقويه المناعه، رائع جدا. الحلبه كذلك هي ملعقه كبيره من الحلبه ما نحتاجش نهضر عليها، ما شاء الله رائعه جدا، كتصفي الذات من جميع السموم ومن جميع الامراض. وحنا راه ما غتكونش نهائيا الريحه لاننا فقط غادي نبخروا هذيك الشريحه في هذا الماء، غطلع مع هذا البخار ديال الزعتر وديال الحلبه. صافي وغادي نضيف هنايا لهاد البرمه ديالي غنضيف ليها واحد 2 كيسان كبار ديال الماء هكا الجهد فاش غادي يعطيني داك البخار مزيان في الشريحه، وهذيك الشريحه كذلك تخليها ترطاب مزيان كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. هنا راه كنقلب الشريحه واش طابت ولا مازال بغيناها تولي رطبه، خاصها تكون رطبه تماما. هنا شفت يعني كاين شي وحدين بحال هذه مثلا رطابت، ولكن كاين شي وحدين مازال شويه قاصحين، دونك تخليوها تقريبا جات واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقه حتى كتبخر ليا مزيان ديك الشريحه. وكذلك داك الثوم اللي الوسط كيدبان لينا في الشريحه وكيطلق هذوك الفوائد في الشريحه لداخل. صافي غنحيدوها من فوق النار ونجيبوا شي قنينه زجاجيه ولا قرعه ديال الزاج، ضروري تكون زجاجيه اللي معقمينها من قبل وغاسلينها مزيان واكيد منشفينها، وغنوضع فيها الكميه كامله ديال الشريحه كيف ما كتشوفوا معايا في لا فيديو. صافي انا غادي نكمل هنا الكميه كامله، غادي نوضعها في ديك القنينه الزجاجيه، وغادي تحاولوا انكم تمعكم مزيان ديك الشريحه حتى تنزل مزيان لتحت باش هكا يعني تستافد اكثر واكثر من هذا المكون اللي غادي نوضعوا عليها من بعد. هنا عندي الزعتر مطحون، خديت شويه من الزعتر قبيله استعملنا غير باش نبخروا الشريحه. هنا غنستعملوا واحد راس معلقه صغيره يعني غير شويه من الزعتر مطحون، نستعمل فقط واحد الكميه اللي هي قليله. وصافي غادي نوضع من فوق هاد المكونات كاملين زيت الزيتون الطبيعي. من الاحسن يكون متوفر عندكم زيت الزيتون الطبيعي اللي يكون معصر ومقطر كيف ما كنقولوا على اليد، من الاحسن. ما لقيتوش استعملوا زيت الزيتون العادي ما كاينش مشكل. وبالنسبه لطريقه الاستعمال هذه الوصفه هذه قبل ما نبداو نستعملوها نخليوها 3 ايام حتى 4 ايام في شي بلاكار ولا في شي بلاصه اللي تكون مظلمه ما كتوصلش ليها اشعه الشمس، من الاحسن باش هكا يعني نخليو الوصفه كتطلق مزيان المكونات ديالها كيطلقوا مع بعضهم وجميع الفوائد كيطلقوا لنا مع بعضهم. صافي ومن بعد نستعملوها نساء رجال كيف ما قلت لكم، اطفالكم كذلك، والنساء المرضعات كذلك ممكن استعمالها. بزاف اللي غيسولوني هذا السؤال، حتى المرضعات ممكن يستعملوها لانها طبيعيه بالعكس مفيده جدا للصحه ديالنا وصحه وليداتنا. غادي ناخذوا معلقه كبيره على الريق كيف ما شفتوا معايا، تكون حبه بحال هكا، حبه من التين المجفف اولا من الشريحه، يكون معها اكيد زيت الزيتون، وتاخذوا مع داك الطريف ديال الثومه اللي كيكون معمر بها وتاخذوها كل صباح على الريق لمده 3 ايام. الا كنتي كتعاني من البلغم، من كنتي كتعاني من الزكام، العطس، من الم في الراس، اي مشكل كذلك عندك ضيق في التنفس، استعملوها وان شاء الله غتشوفوا نتائج من الاستعمال الاول جدا رائعه. ونتلاقاو فيديو جاي بخير وعلى خير. بوسه كبيره لكم، مع السلامه.